كل العشائر، نقسم عليكم بأمير المؤمنين، بالزهراء، بالحسين، والله الدقة والفصول هاي كلها حرام، ما بيها مجاملة. شايل سلاحه ودا يضرب على بيت، على شنو؟ إذا أكو قانون، هذا قانون موجود، أكو محاكم، إذا تعترفون بمرجعية، مرجعية فاتحة بابها، هذا كله حرام. هاي النقمات اللي تنزل، هاي الدماء اللي تسيل، بطلوا هاي العادة أيها المشايخ، يا شيوخ العشاير. الله موجود، انتم مو فوق الله، مو فوق أهل البيت، مو فوق رسول الله. هاي مسائل كلها إشكالات وظلم وذنوب ومعاصي وتعجل النقم. والله واحد انقتل هسه بخطأ بعمد، روحوا إلى قانون، إلى دين الله، إلى أي دين، بس مو تستمر قسم من الثارات سنوات. لا نظلم، خلينا نبطل هاي العادة. نداء حقيقة برجاء، بأي عنوان يقبلون، قبل أياديكم. واقعا أنا مستعد إذا العشاير يقبلون، شيوخ العشاير واحد واحد، والعباس واحد واحد، أروح أقبل رجله ويبطلون العادة، أنا مستعد. بس خلي يبطلون دماء ده تراق، أعراض، دماء، نساء تخاف. والله دقة تريد تزور عشيرة يقول لك ما نقدر لأنه مطلوبين وفصل وكذا والوضع مضطرب. على شنو؟